السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا على خير. جيت معكم بهذا الفيديو جديد وما تنسوش اختكم يوميات امينه الصحراوية من les likes ومن التعاليق ديالكم الزوينه. اي واحد تفرج في الفيديو يضغط على الجرس باش يبقى يوصلوا الجديد ديالي. ومرحبا بالناس الجداد واللي عاد انضموا للقناه، ومرحبا بالناس القدام، الدار داركم ومرحبا بكم. وجيت معكم بهذا الفيديو جديد. كما كتشوفوا هنا غنقدم معكم واحد الرغيفات كيجيو زوينين وكيجي المذاق ديالهم رائع وكيعجبوا الوليدات، كيعجبوا الكبار والصغار. الخضار كتكون واجدة عندنا في المنزل. نتمنىهم يكونوا عجبوكم. تبعوا الفيديو حتى الاخير ما تمشوش فين. هنا عندنا البصله، كنشحروا البصله والفلفله بالالوان. هانتوما غتشوفوا البصله، ها هي البصله كتشحروها والفلفله بالالوان حتى كيطيحوا. علاش تقولوا لي علاش هذا الخضر كل حاجة كتشحريها بوحدها؟ خوتي هذا هو السر ديال هذا الرغايف، حيت الخضرة كل اي نوع ديال الخضرة شحرتيه بوحدو، كل نوع كتبقى فيه المذاق ديالو، ما كيتخلطوش الخضر مع بعضياتهم، كيبقاش المذاق ديال وحده كيغلب على وحده. بحال هكا كل وحده كيبقى فيها المذاق ديالها، ومن بعد عاد كتخلطيهم ملي كيتشحر كل حاجة بوحدها. هنا عندنا الجزر كما شفتوا والقرعه محكوكين، حتى هما نديروا لهم نفس الطريقة نشحروهم. والتتبيله اللي كنديروا في هاد الخضرة كما شفتوا معايا العائلة. هنا كنديروا نديروا غير شوية ديال البزار والملح، هما اللي كنستعملوا في هاد الحشوه ديال هاد الرغايف، هي اللي كان باش كنتبلوا هاد الخضر، الملح والبزار فقط. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والى عجبكم تبعوه حتى الاخير وبارطاجيوه مع الاهل ديالكم وصحابكم. واي واحد باقي ما دخل اشترك عندي، دخل اشترك عندي، مرحبا بك. وهانتوما غنشحروا هذا الشيء يطيح مزيان. هنايا العجين ديالنا ضفنا فيه، عجنا نص كيلو ديال الطحين عندنا، درنا ليه شوية ديال الملح وعجناه بالماء دافي فقط. هذا الشيء اللي كنستعملو في العجين. هنا هانتوما شفتوا شحرنا داك الخضر كله، عندنا الفلفله بالالوان وعندنا البصله وعندنا الخيزو والقرعه، وهنا الجبن. السر ديال هذا الرغايف هو الجبن. الجبن كتشري الباكيه ديال الجبن اللي كتباع في الحوانت. انا هنايا اكتفيت غير بالجبن ديال العبار، حتى هو تيجي زوين. المهم من احسن استعملوا الجبن ديال اللي كيتباع ديال الحك، راه كيجي واحد المذاق خطير في هذا الرغايف، والله العظيم حتى يعجبوا الوليدات ديالكم، غتبقاو تستعملوهم ليهم، مابقاوش زعما كاينه مابقاش تستغناو عليهم. نتمنى يعجبوكم. هنا راه هما ورقناهم، كنقبطوا العجينة ديالنا، راه ما صورتهاش معكم حيت ما كاينش اللي غيصورني. كنورقوها ونديروا فيها الحشوه وسط منها، عاد كنطووها ونلووها، كنلووها على شكل ديال المحنشه، كتجي على هذا الشكل كما شفتوا. هكا كتجي ملويه. وعاد كنسخنوا الفران وندخلوهم يطيبوا فيه. من بعد ما كيطيبوا راه كيجيو واحد اللون فيهم زويون وكيجيو مقرملين. هانتوما شفتوا هنايا راه الخضرة تبارك الله خارجه عليهم هكاك اللوينات ديال الخضر. ها هما غدخلنا من الفران كيطيبوا، هانتوما شفتوا معايا. سخنا مزيان الفران، ها هما بعد ما طابوا شوفوا غير اللوين، جا واحد اللوين موحد فيهم، واحد اللوين ذهبي غزال، راه جاو مقرمشين والله الا صدقوني يا الاخوات ديالي واخواني، كيجيو زوينين. كل ما اللي داق هذا الرغايف كيعجبوه، كيقول لك شنو درتو فيهم. راه كنديروا فيهم غير الخضرة والجبن فقط، هو باش كنكتفيو. هانتوما شوفوا هنايا كي كتشوفوا، جربت معكم حتى شفتوا كيجيو مورقين. غير العجينة قلت لكم، العجينة الملح اللي كنستعملو في العجينة والماء باش كنعجنوها، ما كنديروا لا خميره لا والو. ها هما هنايا شفتوهم كيجيو اللوين ديالهم زوين، غير هما بنات ديروهم في الفران وبقاو حاضين معاهم، حيت كيكونوا مورقين دغيا كيطيبوا، دغيا كيوجدوا معانا. هنايا نتوما غتشوفوا شفتوا معانا نقدموهم في الطبسيله، هما شفتوا كيشوفوا معانا في الطبيسيل استفناهم. ها هما جاو زوينين. هنا نقدم معكم واحد الحريشه. عندنا في المقادير هنا 4 ديال السميدات الحرشه، الزيت، الملح، الخميره الحلوة، الخميره د العجينة. هاد الحريشات حتى هما كيجيو زوينين، نتمنى يعجبوكم حتى هما وتجربوهم الوليدات ديالكم. حرشه عادية ما فيها لا حليب لا والو، غير بالماء. هنايا كنقبطوا ديك 4 ديال السميده، كنضيفوا فيها الزيت والخميره د الحلوة والملح، وكنتبلوها شوية بالزيت، كندخلوا فيها الزويته. من بعد عاد كنديروا الخميره، نديروا الماء الخميره د العجينة ونخلطوها. هاد الحرشه كتبغي تكون شوية جارية، الحرشه راه يديروا لها الماء بالزايد باش كتجي معكم هشيشه وكتجي زوينة بزاف. جيت معكم بعض جوج ديال الوصفات، الرغيفات والحريشات صغيورين، ميني حريشات وميني رغيفات. نتمنى يعجبكم ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. و هانتوما هنايا كندخلوا مع الحريشه ديالنا ديك السميده د الحرشه، كندخلوا مع ديك الزويته والملح وخميره الحلوة. من بعد غنضيفوا الخميره د العجينة والماء ونخلطوهم ونخلوها تشرب شوية الماء، عاد كنقرصوهم. هنايا غنهزو شوية ديال الطحين نخلوه باش نقرصوه الحريشات ديالنا. حتى هاد الحريشات راه كيجيو زوينين، كيجي المذاق فيهم زوين، كيجيو هشاش. حيت الحاجة ديال الدار ما كاينش بحالها الوليدات. هنا راه هزينا شوية ديال الطحين درنا طفناها في الطبسيل. هنا راه غنديروا الخميره اللي خلطناها بشوية د الماء ونزيدو نضيفو الماء ونخلطوها ونخلوها تشرب الماء ديالها. هنايا حيت الناس بزاف كتجيهم الحرشه ما كتصدقش ليهم الحرشه، راه ما تخافوش منها، غير ديروا ليها الماء وخلوها تشرب واحد شوية، واحد 4 دقائق ولا 5 دقائق، وضيفوا ديك الساعة غتقرصوها في المقله ديالكم وتخلوهم يطيبوا. راه انا كنجرب معكم داكشي اللي كندير وداكشي اللي بسيط وكيصدق. هانتوما الحريشات ديالنا انا قرصتهم في المقله هما كيطيبوا. كدير دابا راه موجودين، انا كنطبعهم بالطابع ديال الحرشه، راكم عارفين دابا الطابع ديال الحرشه كيجيو باش كيجيو كلهم شكل واحد. اما الحريشات ديالنا هما كيما شفتوا جاو محمرين. هنا راه ما كنضيف لا سنيده لا والو، غير الحرشه عادية، الحرشه ديال الدار. هنا راه يطيبوا، هما كيطيبوا في المقله ديالنا. هانتوما شفتوا راه تحمروا جاو لون واحد، ها هما طابوا معنا، شفتوا كي جا الشكل ديالهم. كنتمناهم يعجبوكم ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وبارطاجيوني مع الاهل ديالكم وصحابكم. شكرا للناس اللي كاع كيدخلوا عندي وكيخلوا لي تعاليق زوينة، شكرا لكم وكنقول لكم الله يكبر بكم، ومع السلامة. استودعكم الله لا تضيعوا، انتم في رعاية الله وحفظه.